رشن ورد ورشن رز، طلع علينا جيش العز. رشن ورد ورشن رز، طلع علينا جيش العز. هذا الجيش العربي السوري جبل وشامخ ما بينهز. رشن ورد ورشن رز، طلع علينا جيش. نهنئ جيشنا الباسل بعيده، بعيد الجلاء، بعيد الشموخ، عيد الانتصار، وإن شاء الله نتمنى أن يعيدنا الأمن والأمان. إن شاء الله العام الجاي إن شاء الله نكون منتهي هذا الإرهاب. نبارك للجيش العربي السوري بعيد الجلاء بالانتصارات اللي عم يحققها، وإن شاء الله سوريا بخير. نعايد الجيش العربي السوري وقائد الوطن، وإن شاء الله بالعيد القادم نكون منتصرين على جميع القوى الإرهابية. إن شاء الله في العيد القادم سنكون منتصرين على الإرهاب بسواعد وأبطال الجيش العربي السوري. إن شاء الله العيد الجاي نكون منتصرين على الإرهاب ونحقق النصر إن شاء الله، والعيد الجاي إن شاء الله سوريا بكامل قواها. حامي البنيان سوريا انشرت الأمان، وقفت بوجه العدوان، خنجر بصدره ينغز، خنجر.